شاركونا شراكم امير، ديروا لي j'aime j'aime commentaire، ما قدرش يقنعت ونوكسيمو الصوص ماما حبيبتي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وشراكم؟ ألا بذكر الله تطمئن القلوب. شراكم حبوبات، شراكم الغاليات، شراكم العميرات، شراكم حنونات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير باحسن خير. نلقاكم فيديوهاتي المتواضعة باحسن خير. اليوم جيتكم نوريكم التنظيم تاع نتاع la coiffeuse نتاعي، كيف ننظمها. كما كنتوا تشوفوا البنات، انا المراية اللي ورا واسمو قلعتها، كانت à chaque fois بنتي تحب تواسي فيها، قلعتها، قلت حتى تكبر شوية ان شاء الله. واصلا حنبدل هاد la chambre ان شاء الله في اقرب وقت. صافي بارطاجيت معكم هاد la chambre تاعي، يعني هايلة، bois rouge et tout، mais روعه روعه، يعني ننصحكم بها. كيما راكم تشوفوا من قبل نبداو la vidéo، ماذا بكم تهبطوا لتحت، ديروا j'aime، abonner، بارطاجيو القناة تاعي le maximum. كيما راكم تشوفوا البنات، هنايا واش حاطه انا هنايا البنات؟ شوفي، حاطه عندي ديك السجاجات هذوك اللي يجوا هنايا، voilà، حط داير نقدر نديرهم، mais non، انايا نحيتهم هاد المدة، شغل ولاو يلموا لي بزاف الغبرة مع التربية وكاع، ما نجمتش. eh ben درتها هذه سجاجه برك، هي هذه سجاجه البنات. شوفوا سجاجه باش ما تحركش البنات. l'astuce اللي نعطيها لكم، ديروا هذا السيليكون هذا تاع الصغار تاع الفناجن. انا درت في الموف، كان لقيت في ال blanc نشري، mais ما لقيتش، شريت في الموف هذه ولا la table de nuit. دايرة هنا الروايح تاع راجلي، دايرة لي هنا les parfums، هنا les déodorants. هذه الريحة تانيك تاع اصيل تيك توك، شراها له خالو، استغفر الله، شرا له باباه، ربي يحفظو. دايرة هاد الشميعات تاع بنتي، هي هادو زوج شمعات تاني درتهم في l'anniversaire تاعي. هذا الكاس شراه لي الزوج تاعي واحد الوقت، كون خبيتو souvenir. داير هادي الروايح هنا، les déodorants هنايا، les parfums كيما راكم تشوفوا هنايا. هادي نموت عليها وتموت عليها اختي، قلت ندي وحده ان شاء الله يكتب ربي لاختي. هادي تاني، شوفوا البنات، هادي تاني يشروهم راجلي، يعمرهم ويجيبهم لي. هادو تاني كباره ويعمرهم لي تاني ويجيبهم. هادي شريتها تاني promotion 100,000، وهادي شريتها اليوم تاني 25,000. نروحو للقجر الاول البنات. انا القجارات ندير فيهم حاجات simples simples simples. شوفوا القجر الاول البنات واش ندير فيه. شوفوا القجر الاول البنات، انا دايرة فيه هادو السليلات. السليلات هادو شريتهم هادي، شوفي اسيل، السليلات هادو شريتهم ب4000 للوحده. eh ben ندير فيهم كل وحده واش ندير فيها. الاولى دايرة فيها ال pinceau تاع ال pinceau مع ال fard à joues، دايرة ال pinceau مع ال fard à joues مع ال fond de teint مع هادوك واش يسموهم ال vernis، كاين في ال jaune، كاين في ال brillant، كاين في ال bleu. الثانية دايرة فيها الفازلين، دايرة فيها ال ponto هذاك تاع الراس تاني. دايرة هذه فيها هذه كارينا تاني، هذه هايلة للشعر ديال ال vert البنات، ما ديروش لي الاخرين. دايرة هذه برونتوليس تاني، دايرة برونتوليس هذه ثاني سيروم. القجر الثالث تاني دايرة فيه فينوس مع dentifrice brosse à dents، دايرة المساسك و les épingles مع هادو هما. مع هنايا درت هذه نحي بها تاع démaquillant، هذا démaquillant ثاني. السليله الثالثة دايرة ال fond de teint، دايرة هذه bébé، دايرة هادو les rouges à lèvres اللي نستعملهم كل يوم. دايرة هذه تاع les lèvres، راكم شفتوها كامل، 30,000 شيتها، تاع نديرها باش ترطب les lèvres. وهذه bien sûr اللي ندير بها ال fond de teint نتاعي. السليله الرابعة، plutôt الخامسه، دايرة هنايا هذه تاع فينوس، ودايره واسمو الساعة نتاعي والساعة تاع الزوج تاعي راهي شادة اسيل. السليله هذه الخامسة دايرة كامل les jetables تاع الزوج تاعي. هذا هو. نغلقوا القجر الاول، نروحوا القجر الثاني. دايرة هاد bon هذا اسمه ماء الزهر، هذا اللي بدون كحول، هايل طبيعي روعه، ننصحكم به. دايرة هذه تاني تاع المكياج تاعي، وين نروح تبعني. دايرة فيها كامل المكياج تاعي، المهم كلش كلش تاعي، يعني هذيك ال fond de teint تاعي، هذا الاخر، المهم دايرة فيها كلش، يعني تجمع هايلة. porte-manger تاع المكياج هايلة هايلة، شتها 40,000، يعني قال لك تاع الترك، العلم لله. وشريت هذه قلت لك هذا تاع بدون كحول. شريت دايرة فيها هذه ثاني، دايرة فيها كامل الصوالح هكذا تاع العراس et tout. هذه البواطه. تاع portable ديالي اللي فات، درت فيه كامل الصوالح اللي نحتاجهم. هذه تاع باش ما كي نحتاج حاجة نخدم بها، يعني كلش هادو les coupe-ongles اللي بالمقاس كلش يعني هكذا. شريت هذه تاني 65,000. هذا تسرح النيف، يعني ملي كي نتبوشاو مع الكورونا هذه ربي يستر لينا غير توسوسو. هنايا ال papier torchon هذا الي بين نغسل بهم chaque jour. ومن بعد هنا القجر هذا المهم انا بالنسبة ليا، هذا soit lisse، لا لا soit lisse هذا مع هادي مع ال Rexona هادي نحتاجهم كل يوم، مع الصابون هذا مارسيل كل يوم نحتاجهم، كل يوم نجبدهم على اليد، لازم يكونوا قدامي، هادو لازم يكونوا قدامي. هادو les كراريس parce que عندي في القجر الاول هادويا عندي الكراريس، شوف عندي الكراريس، عندي ستيلو كش ما نحتاج ولا نماركي، عندي هكذا فاسور، عندي المصحف الشريف، عندي المهم معليش بنتي، المهم حاجة اللي نحتاجها راني نحطها هنا. هذا ال carnet فيه الحوايج كامل تاع الزوج تاعي كما راكم تشوفوا. هذا قلت لكم فيه هكذا كي ننسى حاجة ولا نماركيها. voilà القجر قلت لكم الرابع هذا واش فيه. نروحوا للقجر الاخر كامل بنات، شوفوا القجر الاخر كامل واش دايرة فيها هنايا. دايرة فيه هذا سيدو، صابون سيدو، دايرة après-shampoing هذا، دايرة هذه الكبيرة هذه زدت شراها لي كي شريت المشتريات الشهرية، شاري هذه. دايرة هذه déodorant en cas. البنات ننصحكم بهذه التدبيره ثاني، en cas يجيكم ضيف لازم دائما تكون عندكم déodorant صابون في الدار، تمديها له وانت فريديها. دايرة هذا اللي نحي بال vernis parce que راني جابده الحمراء هذه مازال ما جبدتهاش. هادو les gels douche، دايرة سيروم، دايرة صابون مارسي، دايرة Rexona ماشي بديه هذه صافي. قلت باش ما نبداهمش الكل، عباك كي تبداهم الكل هي شغل غير الفساد البنات، ما تبداهمش الكل يعني ما بديتهمش الكل انا. هادو زوج تاني جدد، هذه ثاني تاع صابون تاع الوجه، هذا ابو سعد، هذا هو، هذه ثاني جديدة وجدتها en cas تاع en panne ولا. هذا من الحوايج البسيطة اللي تاع la coiffeuse. ولا حبيتوا البنات تعرفوا الجديد نتاعي في كلش، ما عليكم غير تتبعوني وتقولوا لي في commentaire واش راكم حابين تعرفوا. المهم نحبكم نموت عليكم، بقاو على خير.